واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي جميل ما شاء الله جميل. الله يزيد ويحفظ عليك. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا عبد الفتاح والله مثل عبد الفتاح جدا جدا ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. تعالى الجمال الله ما شاء الله. اللهم اشرح صدرك. أحسنت وأجملت. بارك الله في لسانك وعينك. سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله. حياك الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا حبيبي. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. نعرہ تکبیر. نعرہ تکبیر. شان قرآن. بہت خوب. بہت خوب. جميل جميل. بہت خوب. ما شاء الله. ما شاء الله. جميل جدا. جدا جدا. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله يا حبيبي. ما شاء الله. رحمة الله عليه رحمة واسعة. ولا تخزنا يوم القيامة
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل لا बहुत खूब माशाअल्लाह أذكر صوتك في العالم فول جدا جميل ما شاء الله अच्छा ولأدخلنهم جنات ما شاء الله ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الله عنده حسن الثواب صدق الله